أرسل زينة شفان صوري مستماي كتما مقالة ناب 41 مئتاوي مورادو تنتاوي قدام جرقوس كلت أولعلو فلفل توريزم نكخون يسرح كام زلو أمريكا ن7 شمونتن عامتات أبال كابز هونتلو دبت عنا عالم مقلالا بريزيدنت ترامب توساخ تاريف دوم بالو مسعبو عداقاتات أمريكان أوروبان مرققان زبلون كالوتن كان زيناتها ساعة حدا تلفزيون تقرايو تعنا بالله كمي تمسيز خبركم تملكتنا كابل تلفزيون تقراين الساعة سبرنايم زيناتات جميرنا لنا زيناتات ساعتنا مرحنا أنا ديم كحساي بمداي ملكت قادما لمصاي حاجوس حابرناكم كنصنحينا قدمنا بعلتاو زرزر زيناتات مسكارنا حصل زيناتات زعلت مسارحتنا لوام قبر خيدان دحر زحص ان مستغاغري تخاتاتينا كملس يا قني لي ادم سلام طعنا هبلي كمي صنحكم خبركم تملكتنا نزعلت زيز مرصنا يوم حصرت الزيناتات حزنا قريبنا لنا مسانا صنحو أورد أمباسنيتي تر 25 عامة مرت بوفر سماعات زجمر صراحة عقبة حمد الماين مكياد زق المدرخ تساليتو تزكايد وفر عقبة هافت تفترو أبز حلف عمس سنورو دخمتات بمقرام زسالت كم زخونة أمر راحت أبياتات تاوردات زاريبهم وانا محضري ورد أمباسنيتي آي تابرها والله تزكايد عقبة حمد الماين مفرين نتنمعواي بزق الكم زسرح قليصهم كم تبصاب حبريتان ركبن ورد أمباسنيتي Comprehensive Specialized Hospital University عدقرات مس بولي فارما زي تبعها جبار سناي أما أخل بيت هنزات كتما عدقرات ملكتات حمام تبي نزل لو متاحن نستحقي قالوا تحكم النهيبو التحباريت كلينيك ما أخل بيت هنزات عدقرات سيستر برزاف ولا سلاسي أفت ما أخل على 8 سرحتنيات حاويسو حاموش تميث سوسان تهنز تخم زلو بمجلس اتحمام كي لبع ملكتات حمام تبي نزل لو متاحن نستحقي مس Comprehensive Specialized Hospital University عدقرات بمزراب اتوفر حكمنا خمس توهابه قليتن اكايد سرح ما اخل بيت هنصات كتما عدقرات انسبكتر تخستقدي سمويا حكمنا Comprehensive Specialized Hospital University عدقرات نزترئي ملكتات حمام تيبي نمحكام زوصدوا حلافنت امسكينهم مصنعتي تكالات قطبا بوليسي لمعات نمحنصات وسان بمخانو مدرك تاكالات ام اكاب صفوف مرداتا كتحابارو كم زغبا بيت صحفه ستاتستكس چنفر مقاله فليطو حلافي بيت صحفه چنفر ستاتستكس مقاله ايت ابراهام مسله اتن بوليس لمعات قطبا تلمل معاتن مرمرن كم اتاوتات زغلغل گندما نفلما اوان زكايد مصنعتي تكالات قطبا حقاون صفوف مرداتا خكب مدارك تاكالاتن محبرسبن ادلاي تحببر كغبرو يقبا إلهم اتزكايد مصنعتي أم مفريت تكالات كونستراكشنن كالوت نقداو تكالاتن قوصرا بمقبار مصنعت خمس قبرن كابت الرئيسران شدشتن كلتشحن 10 شمونتن عامة مرد جميرو ببرك هاجر نحاد ورح خمس كايد اي تابرها رديهم تساتفت تسلطنا بزرخبو وزلو ما يوصلطنات حقيزهم صفوف مرداتان مصنعتن ككايدو تداليم كم زلو قليصهم اتي نخال اي غزي بمتحوار قلقالو ستاتستكس إثيوبيا عنافر ابيات صحفت مقلن شرر نسمو وهاب زلو سلطنا أنا 10 معلتات كم زكايدون تحبيرو كم تصاب في السامز قبل
حصرت زينات ساعة سازمنا لوام قبل كده عندما مساكم تصنيح زينات تلفزيون تقرأي حزون كقصة اليوم سنة